السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله زينين. حبايب، هاي الدردشة اعطيكم ملاحظة تعتمد على تحويل الذهب او تحويل الرصيد او تحويل كل شي. هاي ملاحظة، يعني هسه انا ادرس الذهب هذا العضو شلون؟ الامر انطي مشاركة محفظة، مثلا انطي 250، اقل عملة انطيه. تمام، انطي هذا 250 وهدايا وصعد المستوى. شوف والتعليق على اخبار اليوم هم يصعد المستوى، هم تجيكم رسالة، يعني يحسب كل 4 تعليقات. هذا هسه جاني اتصال. الو، سوي سماع خوي. تحويل الذهب، ما أدراك ما الذهب. هسه أنت مثل الذهب هالقد ميزة يعني. حتى أثبت لكم أن المستوى يصعد من خلال الإرسال هدايا وخلال إرسال العملة، ما يجي شو اسمه. يعني من هذا الباب. هاي القائمة الأعضاء، وهاي الغرف، وهذا الأخبار، وهذا إغلاق الاتصال. أنا هسه سديت إيقاف الاتصال، بعد ما حد يقدر يتصل بي. من هنا إغلاق اتصال وهاي الأمور. وهذا المتجر، أي واحد يغير اسم، يلون كتابة، يلون خط، كله من المتجر على القائمة الجانبية المتجر. وإن شاء الله يا رب بالتوفيق للجميع.